كي تعود داخل دوك تلقاها في الدخلة. l'usine اللي خدمها، والله l'usine اللي خدمها هذه فردي، اللي باعها ولا ما باعها بالسومه هذه. كاين اقل منها، اسمع، كاين اقل منها ب 200,000، اقل منها صغير عليها. روعه هذه، démontable، تخبيها في جيبك. هذه الطابله هذه démontable، تخبيها في جيبك، الله يبارك. دير les تاع حمودي، دير les تاع، دير 10 كراطن صابر تاع ليستر 10 حمودي، تجيب بعضهم كل motif فريد. هذا ال motif اللي خلاص لنا الخطرة اللي فاتت. هات تشوف الفازات الكبار هذوك، كاين ربع حبات، ربع، ديرهم هنا وخليهم صابر. روح دبر راسك. المهم ديروا لنا السلعة هكذا منا في الفيد هذا. خاوتنا، السلام عليكم، السلام عليكم. كثروا لنا ال partage خاوتنا، كثروا لنا ال partage، les commentaires، كثروا لنا les commentaires وال partage. كي العادة والعوايد، راهي زادت لحقتنا فايجه تاع السلعة خاوتنا، دوك يفرغوها تشوفوا واش فيها. فيها ليستر، فيها الامورات، فيها ال vase تاع 100، تاع 100 خوتنا، راه عاود توفر. ال vase تاع 100 اللي جاو قبيل ما لقاوش، راه عاود توفر. هكذاك فرنسا، يا احسنت يا بطل. خوتنا، ال glacière هذا واش بقى؟ جبناها قبيل، فرغناها قبيل، quantité كبيره، ما لحقناش بنديروا live. المهم هذا وين راح ندير لكم live على ال glacière خوتنا. ال glacière ب 170 تاع 13 اطره، وعندنا تاع 20 اطره 220، تاع 7 اطرات ندخلوها لداخل يقينا ب 135، هاي داخل، دخلوها لداخل. عندنا تاع الماكلة خوتنا، حجم كبير. فتح لي تشوف السوقار هذه خالتي، وشنو هذه؟ 170 خالتي، تاع فردي، مليحة مدامي، 170 الف هذه الحجم الكبير. والصغيرة ثانية راهم دخلوها لداخل، الصغيرة راهم دخلوها لداخل، 150 الصغيرة تاعها مدام، الصغيرة تاعها 150 برك. بسم الله يا ربي، 170 خوتنا، 170 بحجم كبير خوتنا ب 170. الكرسي 65 كالعاده. عندنا هذا الطابلو تاع الدوش كما نقولوها خوتنا، وين تحطوا اموراتكم، تيقروا اموراتكم بالمري خوتنا، وكي داير الله يبارك ما شاء الله. السومه تاعو 330 الف خوتنا، 330. واحدة قبيل قريت ال commentaire تاعها، قالت لك حقها في تاجنانت ويدير قداه؟ 250 الف. إيه. اختي العزيزه، ما نلقاش كيف نفهمك اختي. هذا راه الموديل الكبير كما نقولوها الكبير هذا. صدقيني اختي العزيزه، l'usine تاع فردي، او تحبي تهزي رقم الهاتف تعيطي له تقولي له قدا راكم تبيعوا فيها جمله. رقم التليفون تاع فردي خوتنا، تحبي تعيطي له تقولي له على الاخر قدا يبيع فيها هو في l'usine تاعو جمله، دوك يقول لك ثلاثة، دوك يقول لك السومه تاعها قداه هكذا. اختي هذيك راهي صغيره، راهي اقل منها حجم، جاية قدنا هكذا، جاية قدنا هكذا خاوتنا، جاية قدنا هكذا، هاي قد ما تجي قدنا هكذا. en plus مش عريضة هكذا كيما نقولوها، شغل جاية مراية برك، ما تقدريش حتى تحطي فيها حوايجك لهنا، كيما نقول جاية لهنا، جاية قاصفه لهنا. المهم مش مشكل، الناس راهم على بالهم السومه تاعها، ما كان الاخر. l'aquarium وين راحت؟ بسم الله خاوتنا، الطابله تاع البحر الثانية راهي عاودت توفرت خوتنا. طابله تاع البحر السعر تاعها 135,000 خوتنا. ال quantité راهي كاينه، راهي متوفرة بال quantité، الله يبارك. اللي يشتر دوك نجيو ليه. جبنا لكم موديل تاع ليستر اللي جبنا في رمضان تاع 90,000، هذاك خلاص لنا. بسم الله بسم الله، 100 خوتنا، 100,000، روح كسر من ثم. راهو زاد عاود توفر ال vase اللي جبناه البارح العشية خوتنا، اللي درنا له l'affaire، اللي درنا له ال solde 60,000، 60 60. ما تفرقش صابر كلش، ها هم يجي يقيسوا. هذا 100 خالتي، وعندنا هذا ب 60، بعناه ب 75 في رمضان. اليوم راه مداير غير 60,000 خالتي. ال quantité راهي كاينه، quantité كبيره، 60,000. صابر زيد، روح معاها صابر، صابر ما تزيدش فرغها صابر، خاطرش لاهم خليك على بالك نحتاج الكراطن. روح 60 60. شوف هبط لي تاع 60 موديل اخر، الموديل القديم تاعنا تاع البارح هذاك 330 بختي، 330. دقيقة برك، دقيقة اصبريني خالتي، دوك يريقلوكم. هاي l'aquarium، هاي l'aquarium، ام جابوا الاخرى او منا. ايه خاوتنا، l'aquarium راهي متوفرة ب quantité خاوتي، السعر تاعها 75. شوفوا راهي باك النوار في الدوار اللي فيها الداخل. 75,000، 75,000، حجم كبير خاوتنا. راهي فيها les motifs الداخل تاع الورد كيما نقولوا، تبدل الورد تاعها. 75,000، ال quantité راهي كاينه خوتنا. هذا هو المجدد. خويا complet ب 25,000، complet ب 25. افتح لي تشوف الاخر من ثم، افتح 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 خاوتنا. l'aquarium راهي متوفرة بكمية كبيرة الله يبارك، راهي كاينه ال quantité خاوتي. عاود ديري ما. صغيرة ما جاتش. الصغيرة الداخل من هي 37، هاي الداخل، هي كاينه الداخل كاينه. انا حديت تحوسي على الليستر، هاو ليستر يا عمي، ها. وراهو اللي يحوس على الليستر تاع كبير هذاك. خوتنا الليستر تاع الكوزينة تاع 50 نفر وعاود توفر اللي جبناه البارح وخلاص هذاك. ها عمني couleurs تاعو خاوتي، فيني couleurs بزاف. هذا 50 فيه كوزينه روعه، كوزينه تاع شنابر تاع ولاد تاع بالكون كبير هكذا، فيه بزاف. زيد شوف واش كاين ثم الداخل، واش كاين. دقيقة برك انا جاي. خاوتنا الليستر تاع 90 الف خاوتي راه عاود توفر. الناس اللي جاو حوسوا عليه ما لقاوش، ركبوا مليح. دقيقة برك، فيه كامل motif فريد، يعني ال motif المليح خلاص رانا جبنا غير منه كيما نقولوا، اللي مشانا بزاف، اللي خلصنا هو الاول اللي كومونداوه بزاف. الليستر خاوتنا 90 الف راهي كاينه la quantité خاوتي، ال quantité راهي كاينه، الناس اكل تدي بربي ان شاء الله. هذا السعر تاعو خاوتنا 90 الف فقط، 90 الف هذا ما كان. هيا روح روح مني روح. زيد زيد اش بدي تشوف هذا واش كاين لهنا. روح لي من هي، خليني دوك يفرغ وانا نجيب. روح تولي لي مع الناس باش على الناس. خاوتنا ال vase تاع الاخر، ال vase تاع 60000 تاع الزجاج راهو عاود توفر ثاني خاوتنا. les couleurs راهم كاين بزاف les couleurs. اش بدي les couleurs تاعو تشوف من ثم جبد، هادي تشوف les couleurs تاع ال vase هذا واش يدير لهنا. هذا والله ما بالي، اصبر نشي دقيقة برك، حط côté وخليه. اي انا نعرفش les couleurs est-ce que جا فيه ولا حلوة بيه خاوتنا. المهم شوفوا quantité راهي كاينه، quantité الله يبارك راهي كاينه quantité كبيرة هكذا خاوتنا. ال vase تاع 60 خاوتنا راهو متوفر quantité كبيرة ان شاء الله. الناس الكل تدي خالتي. دوك يعطيك واحدة في الكرتون اما دوك يعطيك، دوك نعطيك les couleurs، فيها البيضاء، فيها ال gris، فيها الزرقاء، فيها الخضراء، فيها les couleurs بزاف. ارواح ركب لنا حبه تاع اليسر هذا، شوفوها. ارواح ارواح شوفي يا رمان، ارواح ركبي لنا حبه من هذا تشوف. ها خاوتنا 50,000 فقط، 50,000. حجم تاعو حجم كبير. هاي الكرلاجه تاع التروطوار تاع برا الكبيرة خلاص هذيك، ها قدمها قدها قد قد كبير. تشوفي الاخر تاعو l'enduit تاعو l'enduit، voilà ركبي l'enduit تاعو من ثم. خاوتنا كي العادة والعوايد، المحل خاوتنا راه جاي في العلمه في la brèche كيما رانا ندوروا على اليمنى كل يوم جديد. كل شكون اللي عيط خالي صالح؟ واش قال لك؟ ها دوك نعيط. لا اله الا الله محمد رسول الله. خاوتنا كل ساعة كل ساعتين جديد خاوتنا، غير جديد غير جديد. عمي ما تندمش عليه طول، هذا روعه روعه و prix ما تلقى به حتى بلاصة يستر عمي هذا. خاوتنا مرحبا بكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اطرحوا لنا l'aquarium، ارواح تشوفوا وليدي، ارواح حموديه اطرحوا لنا l'aquarium. عمي سلكم مني، ها احكم عليه glacière تاع 170. روح عمي، روح من يسلك عليك عمي روح.